هذه قصة الطفل السوري الذي صدمت صورة غرقه العالم. أثارت جثة الطفل السوري الذي قذفته الأمواج مع شقيقه وأمه على رمال شاطئ بودروم على بحر إيجا في تركيا صدمة العالم بأسره. وكالة الأنباء التركية قالت إن الطفل بالقميص الأحمر اسمه إيلان، كردي وهو في الثالثة من العمر، وقد غرق مع شقيقه غالب 5 سنوات ووالدتهم ريهام، فيما نجا والدهم عبد الله. وذكرت منابر إعلامية تركية ولبنانية أن الطفل الغريق الذي ظهر في الصورة الصادمة بقميصه الأحمر إيلان كان مع 23 مهاجرا. وقالت الشرطة التركية إنهم أبحروا على متن قاربين صغيرين من شبه جزيرة بوردون في محاولة يائسة للوصول إلى جزيرة كوس اليونانية، حيث وصل الآلاف اللاجئين في الأسابيع الأخيرة، ومنها كان على عائلة إيلان وغالب تحاول الوصول بطريقتها إلى كندا بعدما حاولت عبثا الدخول إليها بطرق شرعية. وكانت عائلة إيلان تواجه مشكلتين على غير آلاف اللاجئين السوريين الأكراد في تركيا، ذلك أن الأمم المتحدة لا تسجلهم كلاجئين، والحكومة التركية لا تعطيهم تأشيرات للخروج.